الله يرحم لكم والدينا ما عتقونا، راه جيتناكم في وجه ربي، راه حنا بالعطش عباد الله، راه منكر هذا، حنا رحنا منسيين بعدا وزايدين ثمن الشرب وما كاينش، سلامات ما عندناش باش نغسلوه، خصنا نمشيو نسقيولو عاد. من دوار الفيض الخضراء، حنا ضايعين على الماء، خصنا الماء، خصنا بزاف ديال الحوايج، حنا ناقصين من الماء، ما عندناش الماء، ما عندناش الحواسيب، كلشي نشف وخصنا الماء، حنا ضايعين، حنا بزاف ديال الديور. عليكم كنشكركم على هذه القناة، الله يرحم لكم والدينا ما عتقونا، راه جيتناكم في وجه ربي، راه حنا بالعطش عباد الله، راه منكر هذا، حنا رحنا منسيين بعدا، اول حاجة منسيين ما كاينينش، زيتون يابس بالعطش، ما طالقش لهاد الجهة ديال المكرسي في حفرو، حنا ما نحفروش، وهذيك هي امنا، هذيك هي كلش في الزيتون، وزايدون ثمن الشرب وما كاينش، سلامات ما عندناش باش نغسلوه، خصنا نمشيو نسقيولو عاد. وكنشكركم ديروا لنا شي حل، الا حنا مواطنين ومسلمين ديروا لنا شي حل. شكرا. السلام عليكم خويا، حنا دوار فيض الخضراء، حنا ناقصين شوية من الماء، وحنا راه كاين شي 200 واحد ولا اكثر اللي كاينه، ورحنا الا ما كانش الكروسات، هما فينا كروسات ديال البهايم، راه حنا ما نشربوش. الناس كيسقيو بالعيالات ديالهم وكل شيء وبلادهم وكل شيء، كلشي مكرفص. ودابا الله يرحم والدين، بغينا حنا غير البير غير ما نشربو، المياه ما نشربو، هذاك هو الربح وهذاك هو راس المال، وما كاينش. والله يرحم والدين، بارك الله فيكم، الله يسهل عليكم. خويا السلام عليكم، خويا حنا كنعانيو من الماء في دوار فيض الخضراء ساقية 5، ما عندناش الماء هنايا، وكنطالبوا السلطات تدخلنا في هذا الماء، وحنا زياد 200 دار هي كتشوف قدامك خويا، والله يرحم الوالدين، انت كتشوف قدامك كرويات خاويين، الله يرحمنا وصافي، هادشي ما نقول. حنا بغينا المسؤولين يديروا لنا شي حل في هذا الشيء هذا خويا، كنطالبوا بالماء، حنا ما كنطالبوا والو غير بالماء. السلام عليكم، كنشكر زوم كرسيف على المبادرة ديالنا اللي جاتنا في الخضراء ان شاء الله باذن الله. حنا كنطالبوا بالمبادرة الله يرحم الوالدين على حساب الساكنة ديالنا في الخضراء بالماء الصالح للشرب. كنعاني من مشكل هذا الماء هذه مده سنوات، من مده الجفاف، وكنطالبوا من الجمعية ان شاء الله باذن الله الا كان شي مبادرة ولا من الماء يكون الماء موجود، الساكنة موجود. كما كتشوفوا انتم الناس كتعاني من مشكل البيار، ما كاينش البيار اللي كنا كنتكلوا عليه من الماء وداك الشيء ولا ما كاينش، هذه مده ملي وقفوا. دابا بالنسبة لك كتستخدم رخصه او شي حاجة ولا كتطلب مده طويلة ان باش تخدم هادشي، كنطالبوا بشي جمعية او السلطات ان شاء الله يكون شي حل البديل لهذا الشيء ان شاء الله، وكنشكركم ان شاء الله. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتابعونا على المواقع التواصل الاجتماعي.